كيف نصنع دالة تقوم بتغيير مكان أحرف الكلمة، أي تقلب الكلمة. فإذا لدينا هنا النصوص الجاهزة والنصوص الصح التي عندما نضع لها هذه الدالة تقوم بأخذ آخر حرف من الكلمة ووضعها في أول الكلمة، وبذلك تنقلب الكلمة. أما عندما تكون في الأرقام تعطي القيمة الخاطئة. البرمجة موجودة هنا، والآن سوف نأخذ سطر سطر لنتعلم كيف تمت هذه الأسطر. عندما نقول الشرط أن ورقة العمل والدالة التي هي فيها هل هي نص، إذا كانت غير نص ننتقل إلى النهاية، وإذا كانت نص نقوم بعملية إعطاء للمتغير قيمة فارغة، وثم نعطي للمتغير الآخر أنه يعطينا عدد المحارف الموجودة هنا. ويبدأ عمل الحلقة 4 التي تقول أنا سوف أبدأ ليس من الصفر وليس من الواحد، سوف أبدأ من آخر رقم من الأرقام الموجودة في المحارف. فإذا كانت المحارف فيها 12، فإذا الآي سوف يبدأ من 12 وينتقل إلى ناقص واحد ناقص واحد ناقص ليصل إلى الصفر. في هذه الحالة المتغير الذي أخذ القيمة فارغة يقول أنا القيمة الفارغة زائد إنه يدمج المحرف 12 يكون بتواجد أول حرف، ثم المحرف 11 يكون بتواجد مع. في الحلقة الثانية تقول أخذت المحرف الأول ثم المحرف الثاني، وبهذه الطريقة تنقلب الكلمة. لنلاحظ خطوة بخطوة، ومن ثم نعطي الناتج إذا كان خطأ. إذا كان خطأ نعطي إشارة الإيرور. إذا تمت هذا نلاحظ أنه أخذ في بداية الأمر وتحسس أن الذي هو موجود نص، فإذا أعطى للمتغير قيمة فارغة، ثم قال إن النص هو عبارة عن 7 محارف، ثم الآن يقول الآي يبدأ من 7 إلى الناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد، وبذلك المتغير يأخذ هذه القيمة التي هي أول حرف من الأخير. فإذا أخذ أول قيمة من الأخير، والنكست تعود وتعيد الحلقة، وبذلك جمع الحرف الأخير أصبح حرف R الذي هو الحرف قبل الأخير. وبهذه الحالة النص القديم يضيف له نص جديد على حسب تسلسل وتواجد المحارف. الآن نحن نأخذ تسلسل وتواجد المحارف إلى أن ننتهي من النص بالكامل. هذا السطر يتحقق عندما يكون العبارة ليست نصية مثل هذه العبارة. لنلاحظ الآن عندما نعطي إشارة إنتر تتجاوز هذه الأسطر وتذهب إلى هنا لتعطي أن يوجد خطأ برمجي. البرنامج مفيد جدا ويعالج عدة أمور. يرجى أن نتابع الخطوة خطوة وننتبه إلى هذه الفكرة التي أخذ فيها الآي آخر رقم وبدأ ينقص نفسه خطوة خطوة ليأخذ المحرف الذي الأخير ثم قبل الأخير ثم قبل الأخير إلى أن وصل إلى أول محرف، وبذلك تم الكلمة أو تم قلب الكلمة.
شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.